صباح الخير guys، شلونكم؟ نودع السنة باللون الأصفر. الله عجبني، اليوم آخر يوم ألبس يوم أصفر. الحمد لله والشكر، خلصت السنة بسرعة سرعة بسرعة، يعني سنة، والله سنة صايرة كأنما شهر، الأسبوع صاير يوم، واليوم صاير كأنه ساعة، يعني يركض الوقت يركض. والله المفروض يغيرون، يخلون كل 3 سنوات بسنة. والله حارة اليوم قطر، ما أدري من أنا احتريت، كنت نايمة متلحفة، كان أشمر ال blanket، قمت فتحت التبريد، ما أدري يا ربي حسدنا الجو. شحالات ذي شهر 12 كان يخبل، ليش اليوم حارة؟ الحمد لله والشكر، بس حارة، هذا زحمة، اروح على ذاك الوقت. والله حارة guys، يعني بعدنا احنا شهر 1 الثاني، المفروض برد، ولا تجي يعني يجي يتغير، ان شاء الله يتغير يصير برد. ما اريد حر، ما اريد. راح اتريق. اي، خلصت السنة guys، مرت سنة والعين تعشق هالسهر، مرت سنة. يعني كل ما تشوفوني انا ارقص هذيك رقصة، والله افتح يومي على رقصة، على وناسة، على تفاؤل. شنو guys؟ لا تهنيت بقهوة، لا تهنيت بشي، لو الدنيا مقلوبة، ما فتحت شك. لا، وشوف سبحان الله، كل شيء يقول لك كل شيء ممنوع مرغوب، يعني مو الدنيا زحمة والفطور واجد ناس، انت تشتهي اكل بزيادة، تريد تاكل بزيادة، لو فاضي مكان ماكو احد ما تريد تاكل. يعني سبحان الله، هل هو كل ممنوع مرغوب؟ هل الدنيا تمشي بالعكس؟ يعني افتهمتوا علي؟ والله من يكون فاضي ما واحد ما يشتهي ياكل، هسه من الدنيا مقلوبة واحد بس يريد يتشهى، اريد اكل من هذا واريد اكل من هذا واريد اكل من هذا. شنو هاي؟ والله بس شربت اسبريسو، اريد اشرب قهوة. والله صعدت فوق، قاعدة يمي واقفة، حتى جو ازدحام، الدنيا مقلوبة، حتى اللوبي ناس فوق الناس، معقولة؟ بس هذا تخيل، ما ادري شكو صاير عليه كتل. والله سأسوي لي قهوة فوق وانزلها وياي. اكو واحد يشتغل هنا، أنا ال shift مالته ويا shift النوم مالتي، من انام متاخره واقعد متاخر اشوفه يشتغل. اليوم صاحي على وقت اشوفه، هذا shift ه ويا shift ي. انا متربعه وقاعده باللوبي، خفت الزحمه شويه، خفت ترى. والله نومة الصبح راحة. والحالة هذا الجاهل من يبكي وواحد ما يدري شنو السبب ليش يبكي، ما يموت القلب والله. يعني أنا الحمد لله، الحمد لله والشكر، ما صار عندي أولاد، أنا ما أقدر، يعني هذا الصوت أنا ما أقدر، ما أقدر لهم. حلوين الأولاد، بس هاي الأصوات وهاي لا، ما أقدر لهم، ما أقدر، وما تدري شنو بيه وشنو تسوي له. لا لا، ما أقدر، ما أقدر. طير طير، أحس روحي طير، لا واحد بدون أي التزام.